السلام عليكم، تبارك الله عليكم كاملين، تحياتي لكم. جبت لكم اليوم ثلاثة ديال المواقع ديال الكلمات المفتاحية مجانا الإخوان. الموقع الأول الإخوان، الناس اللي كيبغيو يشتغلوا على القنوات ديالهم، الله يعطيكم الخير. أول شيء وقبل كل شيء غدير واحد like و abonner بالرجولة، وواحد التعليق فيه أي سؤال مرحبا نجاوبك عليه، ما عنديش مشكل. اولا كاين الموقع الاول، ما عنديش، ما كنبغيش نتعطل بزاف. ها انت كاين هذا الموقع هذا اللي هو 1000 مشترك. مثلا نقول كتكتب هنا 1000 مشترك مثلا، كدير هذيك 1000 مشترك وكدير entrée، كيطلعوا لك هاد الكلمات هادو. انت كتجي هنا كدير copier هادو، كتمشي للقناة ديالك. مثلا هو هذا نديرو حنايا، ندوزو لهاد المكان ديال المحتوى، نديرو التعديل. يمكن لينا نحطوهم في هذا المكان هذا، فهمتي؟ في هذا المكان هذا يمكن لينا نحطوهم الاخوان بحال هكذا، بحال هكذا الاخوان. غادي نحطوهم هنايا، ها انتم الاخوان شوفوا فين تحطوا، لكن المكان الصحيح ديالهم وهو هذا المكان هذا، وهو هذا المكان هذا الاخوان. ها هي، هذا هو المكان ديالهم. كدير حفظ. انا في هذه الحالة هذه ما غاديش ندير حفظ. الموقع الاول كان معكم ال Rapid Tag، هذا الموقع الاول. OK، المهم نخليوه حنايا هكذا. ندوزو للموقع الثاني اللي هو هذا الاخوان. انا هادشي كلشي عندي واجد. كتجي لهذا الموقع هذا اللي هو سميتو Keyword Tools، كتكتب فيه مثلا داكشي اللي بغيتي، كتكتب فيه هنايا واحد المكان كتكتب اللي بغيتي. كذلك يطلع لك بزاف ديال الكلمات بحال هكذا. انا كتبت هنايا تبادل الاشتراك باش ما نطولش عليكم الفيديو خوتي. كتضغط على هذا المكان الفوقاني كيطلعوا لك، كت sélectionner عليهم كلهم، كتجي لهذا المكان هذا كتضغط على copier، copier، ها هما كلهم تنسخوا. كتجي لهنايا كذلك الوصف وكتحطهم، وما تنساش دير حفظ باش كيبقاو عندك. هذا الموقع Keyword Tools. OK، ندوز معكم الموقع الثالث اللي هو زوين بزاف. هذا كتكتب السميه، ممكن يعطيك فيها العنوان، ممكن يعطيك فيها كذلك الوصف. كل ما كان الوصف عندك فيه طويل كل ما كان يعطيك بحال الكلمات. انا كتبت تبادل الاشتراكات، شوف شنو عطاوني اخوان: هل انت مستعد لفتح عالم جديد من امكانية مشاركة المحتوى وتجربته؟ فهمتي؟ يعني كيحاولوا يعطوك بزاف ديال الكلمات اللي باش انت تستافد اكثر فاكثر. المهم اذا عجبكم هاد المواقع الاخوان ما تنساوش واحد like و abonner بالرجل اخوتي. اجمل ثلاثة المواقع ديال الكلمات المفتاحيه مجانا اخوتي، ومازال ان شاء الله جاي الجديد ان شاء الله، وجايين فيديوهات اكثر ان شاء الله بحول الله. Peace لكم.